شباب عينوا هسه هاي محطة مالت القطارات. شوفوا هاي هنا الدراجات، هنا ما حد يجي يسن. شباب هنا بالمثل اللي يريد يسافر مو شوف لك عرف واحجز لك وتعال روح لهذني المحلات الدفاتر واحجز وكون التاني كم يوم، لا، هنا بالمكان تحجز وتركب. وهسه فيهم مثل يعني عتهم، احنا هنا نسميه تيكت سنوي، هذا وين ما تروح بيه بعد ما يحتاج تحجز. هذا هنا اللي يريد يروح سفر يجي هنا يحط سيكله بأمن وأمان ويروح. هسه فيهم ما هم عايشين بهذا البلد، يجون يعني هنا سياح، هذا لازم فيحجز. والعايش بالبلد عنده بعد هذا معه وبنغاله. هسه خاف ينسى بالبيت، وين ما يريد يركب جاب المثل الضابط الكنترول يقول له انا اسم فلان.